أمور شو الشايف وقراب، وشي ثاني معاه ما نعرف شنو، معاه زبير والعلاج وما أشبه ذلك، وهك وإله ومشينا وعملنا هك وإله وهك ما نعرفوش الأمور يوهك.
السلام عليكم. عليكم السلام. صدارك يا لباس. هذا لباس يا أخا. هذا الخير ما شاء الله. صداري فيكم خير والعافية. هذا لباس ما شاء الله. مواسين انتم لا خير والعافية. هذا الخير ما شاء الله. هذا ما يكون حد حاسب شيء لباس ما شاء الله.